لو هتعمل بدروم في فيلا أو عمارة، سواء كان في أرض صحراوية أو أرض زراعية، سواء كان جنبك شارع أو بحر أو ترعة، لازم تعمل حوائط البدروم خرسانة مش طوب، علشان ما تندمش طول حياتك إن أنت عملت بدروم. طيب ليه؟ لأن أي تسريبات مية هتيجي جنب حوائط البدروم، لو حوائط البدروم طوب هتلاقي المية دخلت جوه البدروم، والبدروم على طول غرقان مية. انما حوائط البدروم لو خرسانه، وكمان لو عزلناها عزل كيميائي اللي هو العزل الاسمنتي او عزل الانسومات اللي هو البيتومين والممبرين، ما هتتسربش ميه ابدا او ما هتدخلش ميه ابدا جوه البدروم. طب هي ايه اصلا الميه اللي ممكن نلاقيها داخلالنا جوه البدروم؟ اي تسريبات ميه صرف صحي، او تسريبات ميه تغذيه اللي هي الميه النظيفه، او تسريبات ميه امطار، او اي ميه غسيل في الشارع، سواء كان عربيات، غسيل شوارع. اي ميه هتكون موجوده جنب عمارتك او فيلتك وانت عامل بدروم والحوائط طوب، هتلاقي الميه دي دخلت لك جوه البدروم. علشان كده لازم نعمل حوائط اي بدروم خرسانه، وممكن على الاقل الحوائط اللي هي على الشارع، يعني لو القطعه ناصيه فبتكون عندها شارعين زي القطعه اللي انا فيها دي، فعملنا حوائط الشارعين خرسانه. لو القطعه على شارع رئيسي او الشارع عندها من اتجاه واحد بس، فالاتجاه الواحد ده بس ممكن تعمله خرسانه. برضو فايدة الحيطة الخرسانة عن الحيطة الطوب إن هي بتتحمل أي أوزان جانبية عليها. بمعنى لو ارتفاع البدروم 3 متر أو 4 متر، فأنت عندك حمل ردم وحمل شارع ارتفاعه 3 متر أو 4 متر جنب الحيطة بتاعتك. فلو الحيطة طوب ممكن مع الوقت تلاقي الحيطة دي كرشت من النص أو اتكسرت ووقعت جوه البدروم. أما لو الحيطة خرسانة هتتحمل أي أوزان ردم جانبي عليها، وهتتحمل أي أوزان تقيلة في الشارع زي اي عربية كبيرة او اي عربية محملة حمولة كبيرة هتعدي من جنبها. علشان كده نصيحتي ليك، هتعمل بدروم لازم تعمل الحوائط خرسانة، وممكن تكتفي بالحوائط اللي على الشارع بس، وباقي الحوائط تكون حوائط طوب اسمنتي بسمك 25 سم. في الموقع اللي انا فيه، القطعة اللي انا شغال فيها قطعة ناصية على شارعين زي ما انتوا شايفين كده، فعملت الحوائط بتاعتها اللي على الشوارع خرسانة زي ما انتوا شايفين كده. عرض الحيطة الخرسانية دي 30 سنتي. ومش بس عملتها خرسانة، ده انا كمان عزلتها عزل اسمنتي اللي هو العزل الكيميائي. طيب ليه عملنا كده؟ زي ما قلت لحضراتكم علشان امنع تسريب المية نهائيا من الشارع لداخل البدروم، لان البدروم هيكون جزء منه سكني وجزء منه جراج، وسواء كان سكني او خدمات او جراج لازم الحوائط تكون خرسانة ولازم تتعزل من الخارج.